العموري عم يرتكب turnover، جاد خليل بال fast break بمرق ل dunk dunk. I love this game. تمريرة حاسمة رائعة، دانك دانك عم يسجل نقطته العاشرة. بشير العموري لمحمد ابراهيم، منه للعموري، العموري بمرق لمايك باتريك ابو.